السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل بوليرو سهل وبسيط جدا بغرزة حرف الفي اللي هي عبارة عن عمود سلسلة عمود. المقاس اللي احنا هنعمله النهاردة هو مقاس لارج ويلبس اكس لارج. الأدوات اللي احنا استخدمناها، استخدمت خيط إليزا كوتون جولد معاه إبرة رقم 2.5. عندي هنا بيقترح عليا إن أنا أشتغل من إبرة رقم 2 ل4، فاحنا اشتغلنا ب2.5. عندي هنا درجة اللون 203. عندي هنا الشلة 100 جرام ب330 متر. احنا عملنا البوليرو قطعة واحدة مستطيلة، عملناها بدوران الجناب. ده لو احنا عايزينه طويل مقفول. طب لو انت عايزاه طويل مفتوح يبقى هتشتغلي على دوران الصدر. فزي ما قلتلكوا احنا اشتغلنا قطعة واحدة مستطيلة، مش قطع. يعني احنا البوليرو اللي قبل كده احنا اشتغلناه 3 قطع، قطعتين للصدر وقطعة للظهر. الموديل النهاردة احنا اشتغلناه قطعة واحدة. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. أنا عندي الغرزة من مضاعفات العدد 3، فاحنا هنشتغل 22 غرزة حرف في في الناحية اليمين، و22 غرزة حرف في الناحية الشمال، وفي الظهر 45 غرزة حرف في. وعندي عمود في بداية البوليرو وعمود في النهاية، يبقى المجموع في النهاية 269 غرزة عمود بلفة. فاحنا هنعمل السلاسل بتاعتنا من مضاعفات العدد 3، فهنشتغل 267 غرزة سلسلة. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 من مضاعفات العدد 3. 1 2 3. هكمل وارجع لكم. هنعتبر السلاسل دي اللي هي 267 غرزة سلسلة، وهنرتفع سلسلة. بعد كده هنرتفع 3 سلاسل، 1 2 3 بمثابة عمود. هاجي هنا في الغرزة رقم 268 وهشتغل عمود. 267 هشتغل عمود. 266 هشتغل عمود. هشتغل عمود فوق كل سلسلة، يبقى المجموع في النهاية 269 عمود بلفة. 269 عمود بلفة. بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وهسيب غرزة واروح للي بعدها واشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلة، وفي نفس المكان عمود. هسيب غرزة التانية واشتغل في التالتة عمود سلسلة عمود. هسيب غرزة التانية وفي التالتة عمود سلسلة عمود بالشكل ده لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر، والمفروض يبقى عندي 89 غرزة حرف في. 89 غرزة حرف في. بعد كده في آخر السطر هسيب غرزة واجي هنا في تالت سلسلة واشتغل عمود بالشكل ده. السطر اللي بعد كده 1 2 3 بمثابة عمود، وهدخل جوه غرزة حرف في واشتغل عمود سلسلة عمود في نفس المكان، واروح على الغرزة اللي بعدها واشتغل عمود سلسلة عمود في نفس المكان، واروح للغرزة اللي بعدها واشتغل عمود سلسلة عمود في نفس المكان، غرزة حرف في بالشكل ده، واكمل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، وقلنا مع بعض ان عدد غرز الحرف الفي هتبقى 89 غرزة. في نهاية السطر هشتغل عمود في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع.
بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 والف الشغل واشتغل غرزة حرف في جوه غرزة حرف في، غرزة حرف في جوه غرزة حرف في. غرزة سهلة وبسيطة زي ما احنا شايفين كده، هو تكرار من سطر واحد. بتشتغلي الطول اللي انتي محتاجاه. انا دلوقتي اشتغلت 63 سطر، طبعا الطول في ايديكي، وحددت هنا مكان لحردة الإبط. انا حددت 22 غرزة حرف في، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. 22 في الجهة اليمين و22 في الجهة الشمال. عندي برضو 22 غرزة حرف في. عندي هنا في الظهر حددت 45 غرزة حرف في، 45. طبعا بنحسب العمود اللي في نهاية السطر والعمود اللي في بداية السطر، يبقى أنا عندي كده يعتبر 45 وحدة في الأمام و45 وحدة في الخلف. دلوقتي هنشتغل غرزة فوق كل غرزة لحد ما نوصل عند حردة الإبط. أنا كده اشتغلت 18 غرزة حرف في. هنبتدي نعمل الحردة. أنا عندي هنا غرزة التانية التالتة الرابعة. هاجي في أول غرزة من الأربعة هشتغل عمود، بعد كده سلسلة، بعد كده نص عمود، نص عمود، بعد كده سلسلتين، وعندي هنا في غرزة حرف في هشتغل حشو، بعد كده سلسلتين، وهاجي هنا جوه غرزة حرف في وهاخد منزلق. ده كده أول سطر في الحردة. هنلف الشغل، هنشتغل منزلقة في منزلقة لحد ما نوصل عند العمود اللي هو أول غرزة حرف في السطر. منزلقة في منزلقة بالشكل ده كده. احنا كده وصلنا عند أول عمود. هنرتفع 1 2 3 4 ونشتغل عمود جوه أول غرزة حرف في. بعد كده نشتغل غرزة حرف في شغل عادي لحد نهاية السطر. ده كده تاني سطر في التناقص في حردة الإبط. أنا كده وصلت للسطر التالت في الحردة. كده السطر الأول التاني التالت. هننهي السطر التالت عند حردة الإبط ازاي؟ هنشتغل غرزة حرف في، بعد كده عمود جوه غرزة حرف في ومش هنكمله، وناخد عمود بلفتين في نهاية السطر. هنخرج من حلقتين في حلقتين، بعد كده ناخد الثلاث حلقات مع بعض. ده كده تالت سطر في الحردة. بعد كده هنرتفع 1 2 3 وهنشتغل السطر الرابع في الحردة. كده أصبح عندي كام غرزة حرف في؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. بعد ما ارتفعنا الثلاث سلاسل هنيجي هنا في أول غرزة حرف في ونشتغل غرزة حرف في. كده العدد برضو ثابت معانا 16 غرزة حرف في لنهاية السطر. وصلت لحردة الإبط في السطر الخامس زي ما احنا شايفين كده.
هنيجي هنا في اخر غرزة حرف في هنشتغل عمود، واخر السطر عمود بالشكل ده. ده كده نهاية السطر الخامس في الحردة. بعد كده هنرتفع سلسلتين ونلف الشغل. ده كده بداية السطر رقم 6 في الحردة. وهناخد اول عمود مع تاني عمود تناقص. بعد كده هنشتغل غرزة حرف في فوق كل غرزة حرف في بالشكل ده. انا كده خلصت السطر رقم 6، والسطر رقم 6 هو نهاية التناقص. انا عندي هنا 6 سطور، دي 1 2 3 4 5 6. السطر السابع مش هنعمل تناقص، يبقى نهايته زي اوله. احنا ابتدينا ب3 سلاسل وهننهي بعمود زي ما احنا شايفين كده. نهينا بعمود، يبقى بدايته زي نهايته. بدايته 3 سلاسل ونهايته عمود. أصبح عندي كام غرزة حرف في؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. السطر رقم 8 هنبتدي نعمل حردة الرقبة. هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل. أنا هنا وصلت لنهاية السطر. أنا عندي هنا حردة الإبط وعندي هنا حردة الرقبة. نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في حردة الإبط هنشتغلها في حردة الرقبة. عندي هنا 6 سطور تناقص وهنشتغل برضو 6 سطور تناقص. أول سطر عندي هنا 1 2 3 4 غرز حرف في. أول غرزة هنشتغل عمود، بعد كده سلسلة، وبعد كده نص عمود، بعد كده سلسلتين، وهاجي هنا في غرزة حرف في هنشتغل غرزة حشو، سلسلتين، وهنيجي في غرزة حرف في هنشتغل منزلقة. وبعدين نلف الشغل ونكرر نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في حردة الباط هنشتغلها في حردة الرقبة. احنا كده خلصنا حردة الرقبة. احنا اشتغلنا 6 سطور تناقص في حردة الإبط، بعد كده السطر السابع من غير أي تناقص. بعد كده ابتدينا نعمل 6 سطور تناقص في حردة الرقبة، بعد كده اشتغلنا غرزة فوق كل غرزة، يبقى المجموع كله 21 سطر. احنا طبعا اشتغلنا في الاتجاه ده علشان نشتغل حردة الإبط، فالناحية التانية هنشتغل في الاتجاه ده. هنبتدي من عند الماركر. هسيب أول غرزة حرف في وهنيجي في الغرزة التانية وهنشبك الخيط. وهنرتفع سلسلتين، وفي غرزة الفي اللي بعدها نشتغل غرزة حشو، سلسلتين، وعندي هنا غرزة حرف في التالتة هنشتغل نص عمود، بعد كده سلسلة، بعد كده عمود، بعد كده نشتغل غرزة حرف في فوق كل غرزة، عمود سلسلة عمود لنهاية السطر. ده كده أول سطر في الحردة. أنا كده في السطر التاني من الحردة، وعندي هنا 17 غرزة حرف في. هاجي هنا في غرزة حرف في هشتغل عمود ومش هكمله، وياخد عمود بلفتين في آخر غرزة، ويبقى عندي 3 حلقات اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. ده كده تاني سطر في الحردة. هرتفع 1 2 3 والف الشغل. انا كده خدت 3 سلاسل، هاخد كمان سلسلة واخد عمود في غرزة حرف في، يبقى 4 سلاسل وعمود. بعد كده هشتغل غرزة حرف في فوق كل غرزة، يبقى عندي في السطر ده 16 غرزة حرف في. يبقى اول سطر كان عندي 18 غرزة حرف في. طبعا عندي غرزة حرف في اللي هي فيها عمود سلسلة نص عمود ما بحسبهاش. لو انت حسبتيهم هيبقوا 19، لو انت ما حسبتهمش هيبقوا 18 غرزة حرف في كاملين. بعد كده 17 غرزة حرف في، بعد كده 16 غرزة حرف في.
وصلت لنهاية السطر الرابع في الحردة واشتغلت 16 غرزة حرف في، وهاجي هنا في نهاية السطر هاخد عمود. ده السطر الاول، التاني، التالت، الرابع. بعد كده هرتفع 1 2 3 والف الشغل، وعندي هنا اول غرزة حرف في هشتغل عمود، يبقى كده 2 عمود في بداية السطر. بعد كده غرزة حرف في السطر ده هيبقى عندي 15 غرزة حرف في. انا عندي هنا في نهاية السطر اشتغلت السطر الاول، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس. في نهاية السطر السادس وده اخر سطر في الحردة انا عندي هنا 15 غرزة حرف في. عندي هنا العمودين هشتغلهم تناقص بالشكل ده، عمودين في عمود واحد. ممكن تشتغلي عمود واحد بس بالشكل ده، الاتنين صح. ممكن تشتغلي دي وممكن تشتغلي دي. هرتفع 1 2 3. ده كده السطر السابع من غير اي تناقص. انا كده ارتفعت 3 سلاسل بمثابة عمود. بعد كده هنشتغل غرزة فوق كل غرزة. والسطر الثامن هنشتغل برضو، احنا هنا اشتغلنا 6 سطور تناقص. في حردة الرقبة برضو هنشتغل 6 سطور تناقص. وصلت لنهاية السطر، عندي هنا اخر غرزة حرف في وهشتغل عمود، اخر عمود في السطر. بعد كده بنلف الشغل، اشتغل منزلقة في منزلقة لحد ما بوصل لغرزة حرف في رقم 2 وابتدي اشتغل التناقص اللي احنا اشتغلناه في حردة الإبط. نفس الخطوات بالست سطور. وده بيبقى شكل حردة الباط مع حردة الرقبة زي ما احنا شايفين كده. الخطوات اللي احنا اشتغلناها في حردة الباط من الاتجاه ده هنشتغلها في الظهر من الاتجاه ده، والخطوات اللي احنا اشتغلناها في الباط من الناحية دي هنشتغلها في الظهر من الناحية دي. نفس الست سطور. فانا عندي هنا في الظهر هسيب اول غرزة حرف في وهاجي في الغرزة رقم 2. هعمل معاكم اول سطر وبعد كده تكملوا نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في حردة الإبط. زي ما قلت لكم بنسيب اول غرزة حرف في بعد الماركر، وهنيجي هنا في الغرزة التانية غرزة حرف في هنرتفع 1 2 سلسلتين وهندخل في غرزة حرف في التانية وهناخد حشو. بعد كده سلسلتين ونيجي في الغرزة التالتة وهناخد نص عمود. بعد كده سلسلة وفي نفس المكان عمود. بعد كده هنشتغل غرزة حرف في غرز كاملة. هنشتغل عمود، سلسلة، عمود، عمود، سلسلة، عمود. اكمل وارجع لكم. وصلت عند الماركر في الظهر، عندي هنا 1 2 3 4 4 غرز حرف في. هشتغل في اول غرزة عمود، سلسلة، نص عمود. بعد كده سلسلتين وفي الغرزة اللي بعدها غرزة حشو، سلسلتين والغرزة اللي بعدها منزلق، وبنسيب اخر غرزة زي ما سيبنا اول غرزة، وبنلف الشغل وبنبتدي نشتغل نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في حردة الباط. زي ما احنا شايفين كده احنا بعد ما خلصنا الست سطور تناقص اللي موجودين في الظهر في الجنبين اصبح عندي 31 غرزة حرف في. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 غرزة حرف في. بعد كده هنشتغل غرزة فوق كل غرزة. في البداية 3 سلاسل وفي النهاية عمود وفي النص 31 غرزة حرف في. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا الظهر، اشتغلنا 6 سطور تناقص، بعد كده
11 سطر، غرزة فوق كل غرزة. بعد كده 4 سطور تناقص من ناحية الظهر، الجزء اللي هو عند الرقبة. دلوقتي هنعمل مع بعض الجزء التاني علشان نكمل القطعتين اللي عند الكتف. احنا اشتغلنا في الجزء ده 13 غرزة حرف بي زي ما احنا شايفين كده. حددنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. فهنيجي في الجزء ده برضو ونعد 13 غرزة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13، وهنشبك الخيط. هنرتفع سلسلتين ونيجي هنا في غرزة الفي التانية وهناخد حشو سلسلتين، وفي الغرزة اللي بعدها هناخد نص عمود سلسلة وفي نفس المكان عمود. بعد كده نشتغل غرزة حرف في لنهاية السطر. احنا كده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 غرز حرف في. هتخطى الغرزة رقم 10 وهروح على الغرزة اللي هي عمود سلسلة نص عمود، وهاخد عمود بلفتين. هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. ممكن تشتغليها بالشكل ده وممكن تشتغليها برضو بالشكل ده. هناخد عمود في غرزة حرف في وناخد عمود بلفتين في الغرزة اللي بعدها. يبقى عندي 3 حلقات على الإبرة واخدهم في حلقة واحدة. ممكن كده وممكن كده، طبعا ده بيرجع لك. بعد كده هرتفع سلسلتين والف الشغل واخد عمود بلفة جوه غرزة حرف بي. بعد كده اشتغل غرزة حرف بي فوق كل غرزة. بالشكل ده. انا كده وصلت لاخر سطر اللي هو السطر الرابع في الاربع سطور اللي احنا اشتغلناهم تناقص في الظهر في الجزء اللي هو ورا الرقبة. في نهاية السطر انا عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 غرز حرف بي. هاجي هنا في اخر السطر واخد عمود. ده كده نهاية السطر. بعد كده هاخد سلسلة الامان وقص الخيط، وده بيبقى شكل الحردة اللي موجودة ورا الرقبة. بعد كده بتجيبي الامام على الظهر، الوش على الظهر بالشكل ده، وتخيطي غرزة قصاد غرزة. طبعا بتحددي الجزء اللي انتي هتنضفي فيه والجزء اللي هو هيبقى على الواجهة. فهنيجي هنا عند الكتف هنخيط غرزة قصاد غرزة بإبرة التنظيف. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا خياطة الأكتاف واشتغلنا غرز حشو داير ما يدور حوالين كنار البوليرو. بطريقة سهلة وبسيطة بنشتغل غرزتين حشو في العمود بالشكل ده. 2 حشو، غرزتين حشو. انا عندي هنا في الظهر عندي في العمود بلفتين اشتغلت 3 غرز حشو. بعد كده اشتغلت غرزة فوق كل غرزة، ولما وصلت عند غرز حرف الفي اشتغلت غرزتين مش 3. يعني بشتغل غرزتين واسيب غرزة، غرزتين واسيب غرزة في غرز حرف الفي اللي في الظهر. بعد كده عندي هنا في العواميد بشتغل غرزتين حشو زي
الشغل اللي احنا اشتغلناه. بعد كده بتشتغلي كمان سطر غرز حشو. اكمل وارجع لكم. احنا دلوقتي عملنا الناحية دي بغرز الحشو، هنعمل مع بعض الناحية التانية حوالين حردة الكم. هاجي هنا من تحت الابط وادخل الابرة واسحب الخيط واشتغل غرز حشو. ادخل جوه غرزة حرف في وارتفع سلسلة نفس المكان غرزة حشو التانية، واروح على غرزة حرف في التانية واشتغل برضو غرزتين حشو. الغرزة اللي بعدها غرزتين حشو، 2 حشو، 2 حشو، 2 حشو. عندي هنا العمود بلفتين هشتغل 3 حشو، عمود 2 حشو، العمود التاني 2 حشو، فوق كل عمود 2 حشو. وصلت لنهاية السطر، عندي اخر غرزة حرف في هشتغل فيها 2 حشو واقفل في اول غرزة احنا اشتغلناها بمنزلقة وارتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، واعيد على السطر غرزة حشو فوق كل غرزة، غرزة حشو فوق كل غرزة لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهشتغل اخر غرزة حشو. بعد كده هقفل بمنزلقة واخد سلسلة الامان واقص الخيط. وانتي بتعملي غرز الحشو اللي حوالين فتحة الدراع يبقوا الاتنين قد بعض، يبقى عدد الغرز اللي موجود في الناحية اليمين قد الناحية الشمال. وبكده بيكون الفيديو خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، واي استفسار نكتبه في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم. ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامة.